غضروف الانف موضوع كبير جدا ورحله طويله وخطيره. ما تيجي نشوف النهارده عندنا ده شكل الانف الطبيعي وده شكل الغضروف الطبيعي، من بره تيشو او انسجه ومن جوه عظم. خد بالك الغضروف بيتضخم ب50 سبب ما يهمنيش، لكن الغضروف لو تضخم بالمنظر ده ورحت لاي حد حتى لو جيت لي وقلت لك هنعمل استئصال غضروف، سواء كان الاستئصال ده بعظمه الغضروف او الانسجه، سيبني وامشي. ليه؟ لأن ده هيوصلك لحاجة اسمها متلازمة أنف فارغة في منتهى الصعوبة علاجها، وهيوصلني لضمور أغشية الأنف في منتهى الصعوبة علاجها. أمال الصح إيه؟ احفظ معايا: عملية تصغير غضروف. عملية تصغير غضروف بإيه؟ بجهاز الشيفر. تمام؟ تحياتي ودعواتي دكتور هشام إبراهيم.